السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. حروف الهجاء المفردة: ألف ألف ألف، باء باء باء، تاء تاء تاء، ثاء ثاء ثاء، جيم جيم جيم، حاء حاء حاء، خاء خاء خاء، دال دال دال، ذال ذال ذال، راء راء راء، ساء زاء زاء، سين سين سين، شين شين شين، صاد صاد صاد، ضاد ضاد ضاد، طاء طاء طاء، ظاء ظاء ظاء، عين عين عين، غين غين غين، فاء فاء فاء، قاف قاف قاف، كاف كاف كاف، لام لام لام، ميم ميم ميم، نون نون نون، واو واو واو، هاء هاء هاء، همزة همزة همزة، ياء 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 ياء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.